السلام عليكم الشيرات، كي راكم دايرين؟ غاية لاباس الحمد لله. ان شاء الله الفيديو تاعي يوصلكم بخير وعلى خير وفي صحة جيدة ان شاء الله. نرحب بالمشتركات تاوعي كاملين، نقول لهم مرحبا بكم عندي في قناتي وصحيتو على الدعم تاعكم. انايا اللي ما اشتركش في القناة ما عليك غير تدخل تشترك ودير لي j'aime باش يوصلك جديد ان شاء الله، ونكون في حسن الظن تاعكم. هنايا كيما راكم تشوفوا درت لكم شامية ولا قلب اللوز، كل واحد وكيفاش يقول لها، بمقادير بسيطة وفكره جديدة ان شاء الله. تجي بزاف شابه وتجي روعه خير من تاع المحلات. عندكم c'est mieux ديروها في الدار خير من اللي تشروها من برا. هنايا كيما راكم تشوفوا راني درتها وبايته ليلة كاملة، نخلوها لازم نخلوها تبات ليلة كاملة. هنايا نضت صباح juste كيما راكم تشوفوا راني نقطع فيها. هنا الا بغيتوا الوصفة كملوا الفيديو للاخر. قدامنا نبداو الفيديو تاعنا، نصلوا على رسول الله عليه افضل الصلاة والسلام. كما راكم تشوفوا الشيرات، هنايا راني نقطع فيها قدامكم باش تشوفوها كيفاش خرجت. هذا مكان كيما راكم تشوفوا الشيرات. باغي نقلع لكم morceau تشوفوها كيفاش جات من الداخل. هذا الفيديو راني مصوراته دا شحال لا غالب، mais راني كنت صايمه ما درت لكمش المونتاج، هذا وراني ندير في المونتاج. شوفوا كيفاش تجي حمراء من الداخل ومن برا، au même temps تجي معسله خير من تاع برا. هنايا غادي نقسم لكم شوية غادي تشوفوها كيفاش تجي كيما راكم تشوفوا الشيرات. هيا لا هنا راني نوري لكم فيها من كل جهة باش تعرفوها باللي ناجحة 100%. صدقوني جربوها ورجعوا لي بالخبر في les commentaires. هنايا هاد الشامية غادي نخدمها معاكم بالتفصيل. هنا سمحوا لي لا طولت عليكم الفيديو لا خاطرش باغي نوريها لكم، ما غادي نقطع ما والو، غادي نوريها لكم كيما بديت كيما نكملها ان شاء الله بالتفصيل الممل كيما راكم تشوفوا. وهنايا نبداو بالمقادير ان شاء الله. كيما راكم تشوفوا هنايا عندي انا هذا ال plat اللي مداري نخدم به الشامية عادي. هنايا السميد عندي خشين كيما راكم تشوفوا اللي نديروا به الشامية ولا قلب اللوز. راني نوري لكم تشيشه، هذا تشيشه. هنايا القابسه تجي فيها 4 غرافه. هنايا انا ماشي محتمه عليكم تعبروا بالغرفيه. هنايا بغيتو تعبروا بالغرفيه عبروا بالغرفيه، بغيتو تعبروا بالكاس عبروا بالكاس. انايا هنايا عبرت بالغرفيه كيما راكم تشوفوا. هذا ال plat درت فيه 4 غرافه تاع سميد، القابسه تاع كيلو يجوا فيها 4 غرافه تاع سميد. لازم ال plat تاعنا كي نجربوا فيه السميد يبقى لنا قد 2 صباع ولا 3 صباع باش كي تتفخ لنا الشامية بالشاربات وكاع تجينا سواسوه. ديك هي في ال plat كيما راني نوري لكم هكا. هنايا داك السميد تاعي 4 غرافه تاع السميد درتهم في الباسينه، وشديت باسينه واحدة اخرى كيما راكم تشوفوا هنايا. العبار اللي عبرنا به السميد نعبروا به 2 غرافه تاع سكر، 2 غرافه معمرين ماشي معمرين بزاف، سواسوه مع الغرفيه 2 عبار تاع سكر. كيما قلت لكم العبار اللي عبرنا به السميد نعبروا به السكر كيما راكم تشوفوا. نوخروا هذا السكر على جهة مع السميد تاعنا. هنايا كيما راكم تشوفوا جبت كاسرونه، العبار اللي عبرنا به تاني السكر مع السميد نعبروا به نص عبر تاع حليب كيما راكم تشوفوا. انا راني نوري لكم نيشان. نزيدوا نص عبر تاع ما زهر، العبر غير هو نعبروا به نص عبر تاع ما زهر. هنايا راني نفهم فيكم باش ما تقولوليش ما قلتيلناش نيشان. هنايا العبر اللي درت به راني نوريكم به. صدقوني غادي تخسروا هاد الصوالح، بصح تجيكم روعه، صدقوني. انا راني قلت لكم درتها شحال من خطره، بغيت نشاركها معكم برك. نتمنى الوصفة تاعي تعجبكم. هنايا العبر اللي عبرنا به الحليب والمازهر نعبروه عبر كامل تاع زيت كيما راكم تشوفوا. المازهر نص، الحليب نص، والزيت عبر كامل تاع زيت. هنايا الفكرة اللي بغيت نجيبها لكم، غادي نميكسي بال mixeur، بال bras mixeur، هاد الكاسرونه اللي فيها الحليب والمازهر والزيت، نزيدو عليها هذاك زوج عبار تاع سكر ونميكسيوها بال bras mixeur كيما راكم تشوفوا. هنايا غادي نميكسيوها حتى تولي لنا هذاك الخليط تاعنا يولي لنا على شكل كريمه، تولي لنا ثقيلة كاع. هذوك الصوالح نميكسوهم مليح مليح كيما راكم تشوفوا. لازم السكر ما يقعدلناش الحبيبة تاع السكر، لازم يذوبوا كاملين كيما راكم تشوفوا. هنايا راني ميكسي قدامكم، قلت لكم ما بغيتش نقطع لكم وسمحوا لي لا طولت عليكم الفيديو، بصح غير بغيت نوريها لكم بال détail باش تجيكم شابه كيما راكم تشوفوا. هنايا ولات لنا على شكل كريمة، الخليط تاعنا ولا لنا كريمة هكا كيما راكم تشوفوا. هذه طريقة جديدة وطريقة ناجحة 100% كما راكم تشوفوا. هنايا دروك غادي نقلع هنايا هذا وراني ندير في المونتاج، راني نشوف في رودينا راهي مقابلتني ما شتهاش بلي راهي تبان. وهنايا غادي نقلع ال bras تاعي ونجيب هذاك السميد تاعي اللي وخرته على جهة في الباسينه، 4 عبار تاع سميد، نزيد معاهم شوية تاع الملح، نص مغرف صغيرة تاع الملح باش ما تجيناش الشامية تاعنا صامطه كيما راكم تشوفوا. ونخلطوا الملح تاعنا مع هذاك السميد. والخليط تاعنا تاع الزيت والحليب والسكر كيما راكم تشوفوا. هاد الكريمة غادي نخلطوها مع السميد. هنا غادي نخلطوا كل شيء مع بعض كيما راكم تشوفوا. هنايا راني نوريكم بلي السكر ما بقاش في الكاسرونه من تحت، ما بقاوش دوك الحبيبات تاع السكر. وهنايا نبداو نخلطوا هذاك الخليط تاعنا كامل مع السميد حتى يندمجوا لنا هذوك المقادير. هنايا نخلطوا برك غير بالمغرف. هنايا بعد ما تخلطوا لي كاع هذوك المقادير كيما راكم تشوفوا، غادي نبلع على الباسينه تاعي ونخليها مده ساعة فوق ال potager. لازم تفوت عليها هذا الخليط تاعنا ساعة حتى يتشرب لنا السميد مليح مليح ويولي لنا شغل معسل. نبلعو عليه بالبلع ونخلوه ساعة كاملة. انا راني نقول لكم باللي تجي روعه، صدقوني جربوها وما تخافوش. انايا خليت السميد تاعي يشرب على جهة. العبر اللي عبرنا به السميد والسكر غادي نديرو به الشربات. غادي ندير زوج عبار تاع سكر، زوج عبار معمرين تاع سكر، زوج تاع سكر مع 4 تاع ماء. الماء هنايا لازم، قلت لكم الماء لازم يكون حامي طابخ، يعني باش كي نديروه فوق النار السكر تاعنا ما يهودناش تحت. نحركو بالخف بال fouet ونديروه على النار. هنايا 2 عبار سكر في 4 عبار تاع ماء. العبر اللي عبرنا به السكر نعبرو به الماء. كيما راكم تشوفوا هنا، الماء راكم تشوفوا فيه تاعي باللي راه طابخ. نديرو 4. كما راكم تشوفوا هنايا نجيبو ال fouet ولا المغرف، نحركو مليح مليح هذاك السكر تاعنا باش ما يبقالناش من تحت. هنايا حتى نحسو السكر تاعنا باللي داب. وهنايا بعد ما فاتت الساعة كاملة على السميد تاعنا، بعد ما شرب لنا كاع، غادي نشد ال plat تاعي هنايا ندهناه بالسمن. هنايا السمن شاهو الخدمة تاعه، تجينا الشامية حمراء وتجينا شابه كيما تاع برا. هنايا السمن ما ذوبته ما والو، غادي نقلع شوية من البلاره تاعي ونطليها كاع بال pinceau في ال plat تاعي. كيما راكم تشوفوا. وهنايا الا بغيتو ديروا السمن كاع تخدموا به الشامية، العبر اللي عبرتوا به الزيت نعبروا به نص الزيت ونص السمن. هنا اللي بغي البنه تاع السمن، انا هنايا خيرت باه نديرها بالزيت برك، لاخاطش ما نبغيش هذيك البنه تاعي تاع السمن. هنايا بعد ما طليت كاع ال plat تاعي غادي نفرغ الخليط تاع السميد في ال plat. كيما راكم تشوفوا هنا السميد تاعنا ها ولا لنا كي شغل مع السلمي، فات عليه كاع ساعة كاملة. وهنايا غادي نفرغ هنايا السميد تاعي في ال plat. وهنايا نحاول باه نسقمها بالمغرف برك، بالظهر تاع المغرف نحاول كاع نسقمها نيشان على حساب ال plat تاعنا. هنايا نسقمو السميد تاعنا حتى يولي لنا شغل رطب. هنايا جبت مغرف واحدة اخرى كيما راكم تشوفوا، درتها في وسط الماء وسقمت بها كاع الحواشي والجوانب تاعنا تاع الشامية اللي درناها في ال plat كيما راكم تشوفوا. هنايا نقولها لكم ونعاودها لكم، سمحوا لي لا طولت عليكم الفيديو، بس بغيت نوري لكم كاع كيفاش درت لها باش تجيكم ناجحة كيما راكم تشوفوا. وهنايا سقمتها بالخف غير هكا، خبطت ال plat تاعي باش تسقمني نيشان. نشدو هنا الخدمي تاعنا كيما راكم تشوفوا، غادي نقطعوا به الحبات تاعنا تاع الشامية. انا ما نوصلوش الخدمي حتى لتحت، تسمى نديرو خطوط غير من الفوق الخدمي تاعنا كيما قلت لكم ونعاود لكم، ما نوصلوش حتى لتحت. وهنايا الا كان عندكم كاوكاو ديروا كاوكاو، بغيتو ديروا اللوز ديروا اللوز. انا هنايا اللي كان متوفر عندي درته، هنايا درت حبات تاع كاوكاو كيما راكم تشوفوا. للتزيين برك. وانايا بعد ما زينتها كاع بالكاوكاو راني دايرة ال four تاعي يحمى على 180 درجه، شاعله عليه من تحت مقبل ربع ساعة مقبل. هنايا بغيت نقول لكم حاجة برك، كي تدخلوها لل four ولا لل cuisinière ولا للكوشه، انا كيما انايا طيبتها على ال cuisinière. ال cuisinière ما نديروهاش في الجهة التحتانيه كاع، نديروها في الجهة اللي فوق التحتانيه، ونقصوا عليها كامل حتى نشوفوا الحواشي تاوعنا احماروا مليح مليح، نشعلوا عليها من الفوق. هنايا بعد ما شعلت عليها من الفوق طابت من الحواشي وشعلت عليها من الفوق، حمارت لي غير شوية برك. عاود جبت السمن تاعي الثاني ما دوبتاش، غير دخلت يدي في ال pinceau تاعي وجبت شوية تاع السمن بلا ما ندوبه وطليتها من الفوق. هذا السمن يحمر لنا الشامية وتجينا حمراء بزاف. كيما راكم تشوفوا هذيك الشربات تاعي اللي كنت طيبتها قلت لكم درتها على النار 20 دقيقة، بعد اللي غلات مور اللي غلات ب 20 دقيقة طفيت عليها وزدت معاها نص عبر تاع ما زهر، ومين بردت وكملت درت معاها زوج مغارف تاع عسل. هنايا الشامية تاعي راهي حامية والشربات راهي باردة. هنايا غادي نرجع ال plat تاعي لل four وهو شاعل، تزيد تحمر لي مليح من الفوق. كما راكم تشوفوا راني نوريكم في الشربات تاعي طايبه. هنايا نخلطوا كلشي مع بعض. هنايا بعد ما حمارت لي الشامية كاع غادي نشربوها. الشامية تاعي راهي حامية والشربات راهي باردة. هنايا نسقوا الشامية تاعنا بالشربات. وهنايا طفينا على الكوشة تاعنا ولا على ال four كيما راكم تشوفوا. غادي نديرو كاع هاد الشربات، حنا راكم تشوفوا فيها راني انا ندير في الشربات وهي تشرب. هنايا غادي نعاود نرجعها لل four تاعي، هو حامي ماشي شاعله، ال four تاعي حامي، ونخليها تبات ليلة كاملة. نتوما الا ما خليتوهاش باتت ليلة كاملة لازم تفوت عليها 6 سوايع، ما نتوشوها ما نقطعوها ما والو. كي تفوت عليها 6 سوايع نرجعو نقطعوها. هنايا انا درتها في الليل وخليتها باتت ليلة كاملة. هنا راني نقول لكم بلي غادي ندخلها، انايا رجعتها لل cuisinière كيما راكم تشوفوا، ونخليها هنايا كيما راكم تشوفوا بعد ما فاتت عليها ليلة كاملة. انا راني نقول لكم بلي لازم 6 سوايع. وهنايا بعد ما نط الصباح بكري كيما راكم تشوفوا قسمت منها. هيا لهنا بغيت نوري لكم برك كيفاش خرجت لي. هنايا راني ندوقه. هيا لا، هذاك السمن يعطي لها هذيك اللمعة وتحمر بزاف، تجي حمراء خير من تاع المحلات كما راكم تشوفوا. صدقوني جربوها ما غاديش تندموا. الى عجبكم الفيديو تاعي تاع اليوم ما تنساوش تدخلوا للقناة ديروا لي اشتراك.